مساء الورد واهلا وسهلا فيكم بحلقة القرقيعان الخاصة من برنامج الدروازه. نمسي عليكم بالخير لكل بيت قاعد يتابعنا من خلال شاشة الراي وبرنامج المسابقات الدروازه لربح الكاش. ذكرت لكم قبل يومين وقلت لكم قصتنا اليوم ان شاء الله راح يكون عندنا اجواء القرقيعان من خلال برنامج الدروازه. الشباب لبوا النداء وتواجدوا داخل الاستديو، كل من موجود يقرقع باسمي اعطيه شنو؟ قرقيعان. اعطيه شنو؟ انزين انا بلشت مع الشباب اللي هناك، اعطيتكم قرقيعان بس ما سمعت ما قرقعتوا لي. فيلا شباب، الشباب شو يقولون؟ سلم عبود. okay؟ 1 2 3. هدي هدي هدي. شكرا شكرا. بنات شو يقولون؟ قرقيعان. يا سلام. صير ورميضان كل سنة وكل عام، الله يخلي عبود، الله يخلي عبود. سووه ما سووا الفين. ما شاء الله العوائل كلها موجودة، تحية كبيرة حق كل الحضور حتى خلف الكاميرات أولياء الأمور. عندنا نصين داخل الاستديو، الكل موجود وجايب القرقيعان، هذا النص الأول وعندنا النص الثاني. طول الحلقة إن شاء الله راح نقرقع مع بعض. واشكر ال fans، اشكر اللي يبون لي هذا القرقيعان ال style والشكل الحلو الماك شكل. القرقيعان باسمي انا والاكياس الحلوة متروسه قرقيعان، والعوائل اللي متواجدة ويانا ايضا يابوا حق عيالهم القرقيعان، مع mix الاتصالات من خلال الالعاب والدروازات الاربع اللي تعودنا عليها من اول يوم رمضان لنص رمضان في هذا اليوم. اول اتصال. الو. الو. دلال. هلا. شلونك؟ الحمد لله. دلال تخيلي اللي قرقعني بس يقرقعني اول ثواني ل $50 من غير ما يلعب، تخيلي عاد. اي صدق؟ okay. سلم عبود يلا. اشكرك اشكرك. حلوين. كافي كافي خلصت الحلقة. $50 اول شيء، اختاري لي دروازه. دروازه البريعصي. البريعصي. بسم الله، خلينا نشوف شنو هي لعبتنا. شو اسمك قلتي لي؟ دلال. ايه. دكان عبود، نروح حق الدكان؟ اي يلا. ما بلاش كتر الكلام. هذه رسالة حق واحد فوق. بسم الله، من عندنا الارقام من 1 ل 6، 6 من وين؟ 1 ل 4 وال A B C D بس، okay؟ ايه. تفضلي، time. A و4. A و4، A لبن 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 لبن. و4 لبن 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 لبن، هذه 50 صح؟ كملي. B و2. B حنة و2 حنة، ايش درج؟ يلا بعد كملي. C و3. C كاكاو بنجوم و3 عدس. C و1. ها؟ C و1. C و1 صح، كاكاو بنجوم كاكاو بنجوم، برافو. 2 و D. 2 ما في شيء. 3 قصدك. اي مع عدس ويا D، صح صح. ايش ويا علامك بنكرتي؟ ها؟ صح. 50 و50 و50، هذه 50 و50 100 و200، وعندك ال 50 الاولى كم صاروا كلهم؟ $250 بالاضافة الى صالون ب 100 دينار من Take Your Time. توفيق. الف مبروك. الف مبروك. ناخذ اتصال ثاني. مريم. نعم. شلونك يا مريم؟ الحمد لله تمام بخير. تكفين مريم، خليك يعني سين جيم سين جيم سين جيم، okay؟ okay. يلا اختاري لي درواز. انا قرقعان بيت الخيار بالله عزيز عليك صيام كل سنة وكل عام. بس بس. الله يخلي عبود، الله يخلي امه. الله يخليك يا رب، ويخليك حق اهلك ان شاء الله. ودولارات يما $50 لك، اختاري لي دروازه. ابي البرعصي. ايش فيكم اليوم على البرعصي؟ ها؟ ما شاء الله قاعد انتم مجموعات ظاهر متحدين علي. يلا خلينا نشوف لعبتك. okay. شنو تتوقعين؟ يمكن ما ادري. غطاوي. okay؟ داوي حافظ. انت الحين مستانسه ولا اوه ولا اي وحده؟ ها؟ لا مستانسه. مستانسه اي $400 وغير ال 50 اشي وشويات حق وصالون. ان شاء الله. زين، انا بقول لك شيء، بما ان الشباب والبنات قاعدين هني ما بيأذيهم، فراح العب من هني تقريبا. عندنا رقيه، عندنا لولوه، وعندنا سلوم. okay. okay؟ okay. ابي العب لولوه. okay ويا. انزين؟ okay. وينها؟ okay. وين؟ اعطوني الموسيقى، ضيعت والله كلام الحلاوة. اثنين تقوده واثنين شاطنينه شطن. وإيش يا عرب ياكل بلية بطن. اثنين تقوده واثنين شاطنينه شطن. وإيش يا عرب ياكل بلية بطن. عبد الله ساعدني اول مرة. شاطنينه يعني يمسكونه، كلمة كويتيه قديمة. اثنين تقوده واثنين شاطنينه شطن. الحبل. شنو؟ الحبل. الاجابة حواليك وبين ايدك. مقص. ايوه يا سلام عليك يا كبيرة. حلوين. افتح لولوه عشان دير بالك راسك شوي، راسك. شوفي المقص. شكرا شكرا شكرا، بس ما راح تاخذون غير 50 واحدة. $450 والله لو تغنون مني بس هي مرة واحدة. عموما اول حلقة بلشنا بالقرقيعان ورحنا عند الشباب ويا البنات، راح ناخذ الجزء الاخر قاعدين شي ناطرين دورهم بعد ال break ان شاء الله. يا حالات القرقيعان، رجعنا وياكم مرة ثانية. okay. زلفي زلفي، مو في سلفي، هذا زلفي. يلا بنات، الحين ابيكم تقرقعون لي عشان اعطيكم من قرقيعاننا القديم، هذا القرقيعان الاصلي، مو الحين القرقيعان في كندر. okay؟ تقولون بنات قرقيعان؟ يلا مريومة تقولين؟ okay؟ البنات انتم صفوا هني. بنات عارف ايش درعك؟ يلا 1 2 كلكم تعرفون. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 بنات. يلا قرقيعانو قولوا. هاك مريوم بطلي كيسك، بطلي كيسك. الله يخلي. مرة ثانية يلا. بود الله يخلي الأمة. هاك. ايوه غالية، هات غالية. الله. اي نعمه نعمه، شيليها شيليها عشان لا يلحسها الشيطان. يلا هاكم هاكم هاكم. انزين انا بروح حق الشباب، بوزع حق البنات، اخذوا انتم خمطتكم عشان اروح حق الشباب بعدين اجيكم بالسله. okay؟ لقيت فيه 100 فلس خليته حقي. يلا شباب 1 2 3 اعطوهم من السطر هني لهني. يلا قولوا سلم عبود. يلا اي سلم عبود. يلا خلي الأمة. يلا سلم عبود. يلا حسون اعلى. يلا ناخذ اتصال. تبون قرقيعان؟ ماكو، تعالوا باكر. الحين نجيب لكم السلة. الو. الو عمار. هلا، شلونك يا الغالي؟ الله يسلمك. عزيز، طقوا عليكم الباب اليوم قالوا لكم عندكم قرقيعان؟ والله ما حد اليوم، ما ادري خايفين. افا ليش؟ احنا من اول امس قاعد يطقون علينا الباب. صدق ما ادري، انت وين؟ اي منطقة؟ احنا؟ ايه احنا عيال بطنها. بالقرين بالقرين. يا مالي بالقرين بالعدال، بس ما حد ياني. افا ليش ما حد يالك؟ خلاص عطني العنوان وندز الكويت كلها حقك. توكل على الله. وين قطعه كم؟ قطعه 7. ايه لحظة. لا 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 بس لا تكمل. زين شو يصير فيكم؟ 16. لا لا بس كافي، بس طالب مطعم. يلا اختار لي دروازه. الشامية. شامية، بسم الله. خلينا نشوف الحين اجيكم اوزع لكم قرقيعان، لا تحاتون. okay؟ يلا نلعب لعبه الطابوق عمي. okay؟ يلا توكل على الله. بسم الله. راح نختار 4 و9 و17. شوف اللي رايح. 4 9 يلا 9. يلا 9 هذه اول واحدة. اي اسهل لك. يلا بسم الله. اختار لي رقم. على 6. 6 صح. يا سلام عليك. كمل كمل. 4 4 وجه 9. اسرع. ها لازم 3 ترى. اي 4 9. 4 لا مو بعيدة بعيدة. 8. 8 كبيرة. قرب له قرب له ابو فواز. كبيرة. الأربعة وين تركب؟ فوق كلش. عطوه عشان يعرف. عطوه هني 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 هني. اي هذا 2 2 1 1 1 1 ما تركب. 2 صح. 2 انت صح. عطني بعد واحدة يلا. الأخيرة بواحد. 17. لا 17 8. لا 1 1. خلينا نشوف 1. شوف انا شني سويت شيء غلط ما ادري شنو هو. اللي هو تدري شنو؟ 4 ب1 كانت صح اول شيء بس ما ركبت عدل. okay و17 مكانها ب2 يا معلم. وعطوه توحيده. يا سلام عليك. الف مبروك. الله يبارك فيك. $350 وقطعتين من الجاسر سوق الاقمشة بالبلوكات. الدلعي دله ليش ما ندلع. حلوين. الف مبروك تستاهل وملبوس العافية. الو ثاني. شباب اخذوا قرقيعان قاعد اشوفه يخلص. الو لولوه. الو الو لولوه. الو الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك يا لولوه؟ الله يسلمك. الحمد لله. الحمد لله يا رب. نختار دروازه بهالهداوه هذه. الجهره. الجهره. لون البنجي. بنفسجي. ايه. اي والله لو ما اعطتني طراق احسن. صندوق شنو؟ بسرعة. مبيت. مبيت صح. حلوين. اختاري من 1 ل 6. صندوق. يلا. 6. 6. امثال. المثل يقول لك وعطيني شنو معناته. المثل يقول لك اما خال ولا ابو ثنتين. ومتى نقوله وحق شنو؟ ولماذا؟ اما شنو؟ اما خال ولا ابو ثنتين. قبل الكويتيين يقول لك هذا اما خال ولا ابو ثنتين. ها ساعدني شوية. اساعدك. الواحد اللي يحب انه يحب شلون اقولها؟ اللي دائما يعني يحب يجرب الاشياء. شو يسمونه؟ ها؟ يجرب الاشياء. يجرب الاشياء. الشخص اللي يحب يسوي اشياء وايد يسمونه ملقوف. يعني؟ ملقوف؟ يعني شلون ملقوف؟ سؤال. شخص الحين انت لما مو اتصلتي حاولتي ودشيتي مجال ما تدرين يا تربحين يا تخسرين، فشو يسمونك انت من الناس اللي شنو؟ مو الملقوفه. لا طبعا مو انت مو ملقوفه. ها؟ لا مو المغامرة يعني؟ لا المقابلة. المغامرة. بعطيك ايه بعطيك $100 وي لا وي شي انا قصدي وي كذي. لا بس خلاص $100. المثل صار بعيد عادي اروح له. ناخذ اتصال ثاني. اما خال ولا ابو ثنتين معناته الشخص المغامر. okay ناخذ بعد اتصال. صالح. الو. الو يا صالح. صالح مساك الله بالخير. مساك الله بالخير. سلم عبود يا الله هلا لما يا الله سلم عبود يا الله هلا لما يا الله سلم عبود يا الله. خشمك خشمك يا ولد خشمك يا امه. انت ما يبي لك 50 والله صدق يبي لك اكثر. بس عيد ميلادك اليوم؟ اي نعم. Happy birthday to you. خلهم يا عيل. لا شوف انا بعطيك 50 او الجاسر، okay قبل لا تلعب. ماشي؟ اختار لي دروازه. دروازه البرعصي. البرعصي، هذا البرعصي قايم حقق اليوم. خلينا نشوف شنو فيه. بسم الله. غطاوي. تثق فيني ولا لازم اوريك ان الغطاوي؟ لا اثق فيك، ايش دعوه؟ سلم عبودي يلا. بس فلوس يا حسين، بس. يلا رقيه رقيه، عطونا ال music حق رقيه. اخضر وما يفتهم، ينقونه وينحرم، من ربعه وينقرم، طوالي وينشرم، ومبروم برم. ها، اخضر وما يفتهم، ينقونه وينحرم. اكله، هي اكله؟ اي اكله اكله. من ربعه ينحرم، طوالي وينشرم. خضار خضار. كان الشباب يعرفون. الخيار؟ يا جميل. حلوين عمي، الف مبروك. لازم واويلي. اخضر عرباوي بيت مثلي. واشرب. يلا بسم الله بسم الله. من مطلعين اللبن طاش مسوين والله العظيم. خلينا نشوف. هذا الخيار صح، اجابه صحيحه. 400. بوخر عن التراب. ها 400 وهناك 100. حلوين. 400 وعندك انت كم؟ 50 وقطعتين قماش من الجاسر، صح؟ صح؟ ألف مبروك، تستاهل كل خير، يعطيك ألف عافية. راح نكمل ويا بعض، ما علينا، نعدل اللوية شوية ونرجع بعد ال break. رجعنا وياكم مرة ثانية مع أصغر طفل جاينا اليوم الاستديو. لا في لا هناك أصغر. سلومة ليه تمشي؟ سليمان خالد جابر. سلومي ايش فيك؟ ها؟ يلا قرقع، قول. إذا قرقعت أعطيك 1500 دينار. 2000. يلا. هذه من قوة الهدية ولا من شنو؟ بسم الله، خذوه خذوه، يلا خذوه. خلينا ناخذ اتصال على ما ياخذونه، مع اني كنت متعود اول والله. يعني الياهل حاول كثر ما يقدر، ايش فيك يعني بتطلع وين يعني بتنشهر؟ كذي يسحب الياهل. الو الو ليلى. الو ليلى، شلونك؟ الحمد لله بخير، يعطيك العافية. الله يعافيك. اختاري لي دروازه يا ليلى، تفضلي. البراسي. ايش عليك؟ يلا لعبتك دكان عبود، بس كنا اليهال عافسين الدكان، ما ادري، بحاول وياك. Okay؟ Okay. يلا بسم الله، قولي بسم الله. بسم الله. يلا اللبن برا. لا لا لا، شوفي اللبن موجود هني كان. Okay؟ زين يلا 1 2 3 بلشي. واحد وسي. واحد وسي. واحد. شوفي خل اقول لك، اللبن بعطيك اياها لانه ما يصير رقمين ويا بعض. Okay؟ هذه واحدة هديه، كملي. Okay. يلا في حرفين مع بعض بعد، يلا وينهم؟ للحين ما بين. يلا قولي. حرف ال B. حرف ال B، كاكاو بنجوم، وثلاثة عدس. لا ترى في حرفين نفس الشيء، ها مو ارقام. قولي. حرف ال B و C. B و C. لا صعدي شوي فوق مرة ثانية. B و D. B و D، يا سلام عليك، كاكاوين حلوين. الباقي عاد صح، كملي. C و4. C دقوس بوديك ودقوس بوديك، يا سلام عليك حلوين. 50 و50 و50 150 دولار وي صالون. Take your time بقيمة 100 دينار، ألف مبروك وشكرا جزيلا. اللي بعده هيا. الو الو. سلم عبود يلا. اختي. يلا يلا. سلم عبود يلا. حبيبتي هيونه. هيونه عندك 50 دولار، في احد كبير اكلمه؟ الو الو ام هيا. هلا والله. هلا والله. شلونك؟ تمام. يلا نختار دروازه؟ الشامية. الشامية. غطاوي. Okay؟ Okay. يلا بسم الله. عندنا احنا اخترنا رقيه، اخترنا لولوه. سلوم؟ ها؟ سلوم. عطونا الموسيقى. شنو هو الشيء اللي هو جبل من شحم؟ سهلة يعني، ناعمة، ثلاث كلمات بس. جبل من شحم. تستخدم شنو يعني؟ جبل من شحم. ها؟ الإذن. ها؟ الإذن. يا سلام عليك، صفقوا لها صفقوا لها يا شباب. هلا سنام الجمل. واحد يفتح سلوم بس عشان بعيد، واحد بس. يلا شوفيها شوفيها شوفيها. Okay، هذه الاجابة صحيحه. 400 دولار، وعندك 50، 450 دولار. الف مبروك. Break صغير وبعدها نرجع علشان اقول كل واحد جاب لنا قرقيعان باسم منو، وناخذ اتصالات بعد. Break. رجعنا وياكم مرة ثانية من بعد ال break. البنات اللي كانوا هني يعطيكم العافية. ما عليه اليوم صار شوية لوية بس لأن العدد كبير داخل الاستديو. أبي أشكر عيال أحمد العنزي، لولو وعبود ومريم على هذا القرقيعان، مشكورين وما قصرتوا. والأهالي والبنات اللي موجودين هني، هذيل عجال ما شاء الله عليهم قاعدين البنات، وكل الناس اللي جابت قرقيعان أبي أشكرهم يعطيهم العافية، حتى الجروبات اللي موجودة هني. وهذا القرقيعان خاص لنور شام وهيا لرمضان، مشكورين على هذا القرقيعان. اخر شيء راح نوزع بين الاهالي، وعندنا هذا القرقيعان السلتين هذيله حق قرقيعان عبيد وناصر، الشباب اللي هناك كل ويا بعض كلكم خلاص صاروا حق الكل. وهذا القرقيعان السلتين هذيله وين الورقة؟ عيال شحاته، مريم ومحمد، هذيل السلتين مشكورين على القرقيعان، وان شاء الله راح نوزع. وايضا القرقيعان اللي جاينا هناك يعطيكم العافية. هذا القرقيعان نشكر اهاليهم ونشكر تواصلهم وتواجدهم اليوم خلف الكاميرات. وايضا ابي اشكر مصورنا صالح السند، اليوم قاعد يشكشك لنا صور من ابداعاته وبصماته الجميلة. ناخذ اتصال بس. الو ام محمد، ونشكر ام محمد بعد. هلا والله، الله يخلي عفوك، الله يخلي لامك، الله يسلمك يا رب، مشكورة ويعطيك العافية. ولك 50، ولك 50 قبل لا تبلشين اختاري لي دروازه. دروازه المقصب. وين راحت؟ المقصب، المقصب، دروازه المقصب. شنو؟ المقصب، المقصب. المقصف؟ لا لا المقصب. صندوق مبيت. هلا هلا، شلون شي صندوق مبيت؟ هلا يلا اختاري لي من 1 ل 6. رقم 3. رقم 3 كلمات، كلمة كويتية قديمة. ايه Okay، انت لازم تقولي لي شنو هالكلمة، بس انا اقول لك المعنى ولازم تجاوبين. اذا ما عرفتي الكلمة اعطيني احرفها علشان 500 دولار يا تروح يا تجي. خلاص ان شاء الله. ماشي، بسم الله. ساعدني ان شاء الله. قولي بسم الله. بسم الله. قبل الكويتيين يقولون عن شيء يقولون له اللي واحد يدش ويطلع من غير استئذان، من غير نظام، شو يقولون له؟ ملقوف. لا. لا هي كلمتين ترى. كلمتين؟ ايه. انت وين؟ انت جاي وش يسمونه؟ اري شذي. جاي ورايح؟ لا. محمد؟ داش وطالع. لا. نزلت 450 صارت 450، اعطيني احرف، قولي لي، انا اعطيك اياها. اول شيء حرف الخاء. كملي. راح الاتصال؟ عفسونا، يلا لحظة خل اكل دقيقة، اخذ power. ناخذ اتصال ثاني. الو. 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 يا هلا، من معاي؟ ام محمد. والنعم ام محمد. هلا فيك. ترى امنا الغالية اللي توها اتصلت علينا لا تردونها. انت ام محمد صوتك تغير، ما عرفتك. ابالي واحدة ثانية. ام محمد. لا خذيتي 50 خلاص، تقصين علي؟ تو يقولون هي. Okay، واحدة ثانية. ام محمد 50 دولار. هلا والله. 50 دولار. مشكور. ما عليه، الكناتره اليوم مو مفطرين عدل. عطينا، خلينا نختار دروازه. الشامية. الشامية. ايه. غطاوي. ان شاء الله. بسم الله، وين كرتي؟ يلا خلينا نروح عند الغطاوي. اي شباك تبون؟ لولوة. لولوة. يلا بسم الله، عطونا الموسيقى وركزي نفس الكاميرا. okay، ركزي يلا. على الغطايه. يلا. حوتيه يا اخوي بالبحر، حوتيه. ايه. حلوة على الاكل، مطبوخه ومشويه. ما شاقني يا عشيري من بخنقها الا العيون السود والقرون الملويه. السمكة. لا، سمعت رمضان؟ إيه ليش عادي؟ حوتيه يا اخوي بالبحر، حوتيه اللي تمر على السمكة شو يسمونها؟ حلوة على الاكل، مطبوخه ولا مشوية؟ سفينة؟ لا. ما شاقني يا عشيري من بخنقها الا العيون السود والقرون الملويه. ساعدنا عاد شوي. مو سمك، شنو؟ داخل البحر. داخل البحر شنو فيه؟ قرون. ربيان؟ ربيان، ربيان رمضان. صدقونا. ربيان، وقاعد اقول لك داخل البحر شنو فيه؟ شنو سؤال، شنو اللي يمر على السمك؟ يم السمك كلهم وايد. اي والله وايد، بس احنا متعودين سمك ولا ربيان. الف مبروك يبا، تستاهلين 400 دولار، يعافيك يا رب. نكمل؟ فوزيه. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. ام محمد؟ لا، ام ابراهيم. ما عندك ولد اسمه محمد؟ لا ابراهيم. فوزيه. ايه، يعطيك العافية. الله يعافيك ان شاء الله. ما عليك. سلم عبد الله، يلا خلى الامة يلا. اليوم القرقعان عجيب اليوم. فوزيه. فوزيه. نعم. 50 دولار اول شيء مع القرقيعان، okay؟ مشكور. إيه. الله يسلمك، اختاري لي دروازه. برعصي. برعصي كنا خالص. لا في في سلتين. إيه. يلا. يلا. دكان عبود. okay؟ يلا ان شاء الله. يلا بسم الله. خلينا نروح عند دكان. وقفوا انتم كلكم، وقفوا هني زين؟ يلا. 1 2 3 يلا. 1 وبي. صح. 1 بفك وبي بفك، هذه اول 50. ايه و2. ايه و2. عدس ودقوس بوديتش. لا. 1 لا ايه وش اسمه؟ ايه و3. ايه و3 صح. عدس حلوين، هذه 50 ثانية. 2 وسي. 2 دقوس بوديتش وسي دقوس بوديتش، يا سلام عليك حلوين. ايه و4 ودي. 4 ودي، ما بقى الا كاكاو بنجوم. يبتيها. ايه. 50 و50 يعني كلها ال total كامل باللعبة 200 دولار، وقرقعتينا 250. وبعد عندنا شنو؟ الجاسر، قطعتين قماش من الجاسر. الف مبروك. شكرا يا فوزيه، يعطيك العافية. الو. الو. قمت اخاف اقول ام محمد. ليش؟ دعوه؟ كل ما اقول ام محمد قالوا لي لا. اي لا مو محمد معك. شلونك يا ام محمد؟ هلا والله، هلا والله. يعطيك العافية. وين رحتي؟ عسى ما شر. لا والله انت عبالي خلاص يعني. والله شنو خلاص؟ لا يلا ما خلني قاعد، خلني قاعد معاك. okay؟ لان يلا بسم الله. انت لعبتك نفسها، okay؟ بلشنا بحرف الخاء. حرف الخاء؟ اي، كلمتين، 3 احرف 3 احرف، واثنينهم اثنينهم يخلصون بالياء. فيها مد الياء. عطوها. ايه. عطوها الياء هني والياء هني. قاعد. يلا. عاد شنو عاد؟ عاد اقول لك. ها. عطونا الياء، الياء. الياء. الياء في ياءين. ساعدنا شوي. لحظة، هذه ياء واحدة، حتى لو يخلص الوقت لأن تأخير من فوق مو منك. عطينا بعد الياء. ياءين، ياءين. ها. الو. ما عرفت والله. ما عرفتيها؟ لا والله. اعطيك 10 ثواني من عندي. ما اعطيك ياءين والخاء انا. ايه. يلا. ها ام محمد. لا والله ما اعرف. كلش؟ كلش. خري مري. وخلصت. اي والله راحت عليك. ويت الدياية. يلا مشكورة ويعطيك العافية، شكرا جزيلا على اتصالك. ابي اشكر كل الشباب ويا البنات اللي تواجدوا بحلقة اليوم. في وقت اشكر ولا لا؟ okay، في اتصال؟ خلصنا. ابي اشكر كل الشباب ويا البنات اللي تواجدوا ويانا اليوم. بس يا جماعة لاحظتوا شيء؟ هذيلا لابسين لبس القرقيعان من اي، من وين انتم؟ اي عصر؟ ها؟ هذيلا الاتراك صح؟ قرقيعان الاتراك كذي يلبسون. هذه واحدة شو اسمك؟ ورود. وانت صح؟ البس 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 البس، مو كبوسك؟ okay. ها الحين اعطيكم تشيس. على الختام راح اوزع الأكياس اللي موجودين اليوم في القرقيعان، ويعطيكم العافية. وباكر ان شاء الله في حلقة ثانية للقرقيعان، نشوفكم على خير بنفس الوقت في برنامج الدروازه على الراي، ومع السلامة.